هو شكل الجنة عامل ازاي؟ النار والجحيم وعذاب ربنا اجتهدنا كتير جدا علشان نحس بيهم وبرعب وهول ما فيهم. طيب هو ربنا هيعذب خلقه بس؟ يعني خلاص يعني مفيش جسيرة غير العذاب والنار؟ خليني اقولك كده ان ربنا خلق لك الجنة التي لا مثيل لها. يعني مهما شفت، مهما تخيلت، مهما حاولت تعرف شكلها ايه، مستحيل عقلك يصورها لك. عقلك المحدود ده صعب يتخيل هتكون عاملة ازاي. بس انا النهاردة هاخدك معايا ونطلع فوق ونشوفها ونحسها ونتخيلها بعقلنا المحدود، علشان نعرف لو دخلناها هنكون عايشين في ايه. ربنا ذكرها كتير في القرآن، ذكر صفاتها، فاحنا هنحاول نشوفها. عايزاكم بقى تبعدوا عن الدنيا بخيالكم وتسيب كل تخيلك عن النار، وسيب كل الأمور اللي شغلاك وتعباك وهلك نفسك، ونقي عقلك من أي شوائب، وتعالوا معايا نشوف الجنة اللي ربنا وعد بيها المؤمنين هتكون عاملة ازاي. ربنا بيوصف لنا الجنة وبيقول في كتابه العزيز إن أنهار المياه اللي فيها غير آسن، يعني مية نقية صافية ما فيهاش أي عفن ولا ملح، مش محتاجة الفلاتر، مش محتاجة لأي تنقية. هي جميلة طعما ورائحة، أحسن من أي مية عينك شافتها أو دقتها. ده غير إنها ما بتتغيرش، وفيها أنهار من العسل المصفى النقي، وفي أنهار من اللبن اللي طعمه بيتغير ولا ريحته بتتغير، وفيها أنهار من الخمر اللذيذ النقي. اختار النهر اللي تشرب منه أو تغطس فيه كما يحلو لك. وحواف النهر بتكون من اللؤلؤ والياقوت، والطينة بتاعته بتكون من المسك. فيها كمان ثمار وفاكهة من جميع الثمرات اللي ممكن تكون شفتها أو ما شفتهاش، أو تعرفها أو ما تعرفهاش، متوفرة وكتير جدا، أي وقت تمد إيدك وتاخد. فيها كمان ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. النبي صلى الله عليه وسلم قال الله أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. يعني أشياء غير متوضحة لأنك كإنسان مش هتستوعبها. هي أشياء مفيش عين بشرية شافتها ولا أذن سمعتها ولا هتخطر على قلب بشر. وفيها ما يشتهيه الإنسان ويتمناه، يعني أي حاجة هتتمناها وهتطلبها وهتفكر فيها هتلاقيها، وهتكونوا فيها خالدين، مفيش موت، عايش فيها بتنعم بكل خيراتها. أقل درجة في الجنة زي ملك أعظم ملوك الدنيا 10 مرات. مين ملك ممكن يخطر على بالك كان بيملك ملك لا يملكه بشر؟ قارون، فرعون، أي ملك فرعوني. طب النمرود، سيدنا سليمان، أعظم ملوك الدنيا بقى أقل درجة في الجنة هيملك 10 أمثالها. وأهل الجنة لهم حرية التنقل في أي مكان بدون أي قيود، يعني مفيش باسبور بقى وسفر وحدود، انت حر تعمل ما بدالك. وصفها كمان أو مكانها، هي جنة عالية فوق السماء السبعة عند شجرة سدرة المنتهى، اللي الرسول صلى الله عليه وسلم راح لها في رحلة الإسراء والمعراج. عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى، الآية 16 في سورة النجم. فيها 8 أبواب منها من الذهب وأبواب من الفضة. وداخل الجنة في 4 جنات تانيين، جنتين كل اللي فيها من ذهب، يعني مبنية فيها، يعني كل شيء فيها مبني من الذهب، وجنتين كل اللي فيها من الفضة. ويقال إن أبواب الجنة بتتفتح كل اثنين وخميس، ولكل باب حلق بيكون متعلق عليه، وأول من يترك الحلق ده النبي صلى الله عليه وسلم. أما رائحة الجنة فهتشمها من مسيرة 500 سنة، وقيل 100، يعني هي أطيب ريحة هتشمها في حياتك.
وعرض الجنة كعرض السماوات والأرض، يعني الكل كده مع بعض، هي عرضها زي عرضهم. وطبعا السماء الواحدة لحد دلوقتي مفيش إنسان قدر يعرف حجمها أو يوصل لمنتهاها، ما بالك بقى بالسبع سماوات. أما طول الجنة بقى فده لا يعلمه إلا الله. وترابها من المسك، يعني انت ماشي في مسك وزعفران، والحصى اللي فيها الطوب يعني من اللؤلؤ الكبير. ووجوه كل اللي هيدخلوها هتكون بيضة بياض جميل وبتنور، وهتكون ضاحكة ومستبشرة زي القمر في ليلة البدر. أول ناس هتدخل الجنة أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وهتكون درجات. الأولياء الصالحين هيكونوا في أعلى درجات الجنة، وأقل درجة في الجنة دي للناس اللي هتدخل النار وتتعذب فيها بقدر ذنوبهم، وبعدين هيخرجوا منها ويدخلوا الجنة وبيتسموا بالجهنميين. وبعدين لما بيدعوا ربنا بيمسح عنهم اللقب. واللي بيسكنوا الدرجات العالية برضو عباد الله المتقين والمقربين والسابقين بالخيرات. وأعلى درجة في الجنة هي الوسيلة، ودي معمولة لشخص واحد بس وهو الرسول صلى الله عليه وسلم، واتسمت الوسيلة بالاسم ده لأنها أقرب الدرجات لعرش الرحمن، وأقرب درجة لربنا سبحانه وتعالى. ولما تدعي إن يكون ساكنها هو الرسول صلى الله عليه وسلم بينال شفاعته يوم القيامة. واللي بيجاهد في سبيل الله 100 درجة، وما بين الدرجة والدرجة كما بين السماء والأرض. أعلى درجات الجنة ودي اللي قبل الوسيلة هي الفردوس. وأقل شخص هيدخل الجنة هيكون له قطعة من الجنة مسيرتها 50 سنة عشان تخلص. وفي درجات تانية في الجنة اسمها دار السلام وجنة عدن وجنة الخلد. أما الغرف اللي في الجنة اللي هنسكن فيها هتكون قصور شاهقة، وفوقيها طبقات فوق بعض مبنية بإحكام وعالية جدا ومزخرفة، وفيها بيوت وقصور وخيام تحتها أنهار بتجري. أما بالنسبة للخيام فاتذكرت في القرآن حور مقصورات في الخيام، سورة الرحمن الآية 72. الجنة فيها قصور مبنية من أفضل أنواع الأحجار الكريمة، ومن الذهب والفضة والأحجار الكريمة والجواهر. وكمان الخيام هتكون مبنية من نفس المواد. وطبعا كل المساكن اللي في الجنة هتكون مجهزة ومفروشة بسراير مرفوعة مصنوعة من الياقوت الأحمر، وليها جناحين من الزمرد الأخضر، وعليها 70 فرش محشور بالنور. ومن بره سندس ومن جوه استبرق، ودول أفضل أنواع الحرير. وكمان بتتفرش بالعبقري، وده فرش مطرز، والزرابية والرفرف، ودي بتكون فوق وطول السرير مسيرة 40 سنة. وعلى السراير دي أرائك، يعني كنب من اللؤلؤ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، الآية 56 سورة ياسين. فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة، سورة الغاشية الآية 16. والسراير بتطير وتترفع لفوق أي مكان صاحبها عايز يوصل ليه. الشجر اللي في الجنة بقى هيكون كبير جدا، واللي بيميز الشجر ده ان ظلها دائم، وساقها من الذهب والفضة، وجذعها من الزمرد الأخضر. وكمان في الجنة شجرة سدرة المنتهى اللي وصل ليها الرسول صلى الله عليه وسلم في رحلة الإسراء والمعراج. ثمارها كبيرة جدا وورقها كأذان الفيلة. وبيقول ان الإنسان بيزرع شجرة في الجنة بالتسبيح والتحميد والتهليل والتكبير، والرياح بتخليها تصفق وبتصدر صوت حلو جدا. أجواء الجنة من نور، النور اللي بيكون عند الفجر وقبل طلوع الشمس، ده ما فيهاش لا شمس ولا قمر ولا ليل ولا نهار ولا صيف ولا شتاء. ويقال ان ما فيهاش نوم، وفيها سوق كل جمعة
بيدخلوا سكان الجنة بيزيدهم جمال. أول ما بيدخلوا بيكون جمالهم زي جمال سيدنا يوسف عليه السلام، وقلبهم زي قلب سيدنا أيوب عليه السلام، وبيكون طولهم 60 ذراع زي سيدنا آدم، وعرضهم 7 أذرع زي وبيكونوا على سن سيدنا عيسى عليه السلام 33 سنة، مش بيكبروا عن كده. وبيلبسوا الحرير، وأكلهم غير مقطوع وما تشتهي أنفسهم، يعني أي حاجة تتخيلها موجودة ودايما قدامك، وفيها كمان كبد الحوت. وبيشربوا في الجنة من عين السلسبيل وعين التسنيم، ودول فيهم مية ملهاش مثيل. وأول أكل بياكلوا أهل الجنة هو كبد الحوت، وبعدين بياكلوا من لحم سور الجنة اللي بيكون واكل من أطراف الجنة. ومع أن أهل الجنة بياكلوا وبيشربوا لأنهم ما بيتبولوش ولا بيتغوطوا ولا بيتمخطوا، كل اللي بيخرج منهم مسك بس. وأزواجهم من الحور العين، والحور العين دي بتكون جميلة جمال صعب عقل بشري يتخيله، وطهرة، وبتكون صغيرة في السن دايما ما بتكبرش، وجمالها ما بيتغيرش، متزينة بالمسك كحلة العين والأطراف، مفيش لا بشر ولا جن لمسها قبلك. والحور العين بتستقبل زوجها بالعناق والمصافحة والغناء والكلمات الحلوة. وعشان تتخيل مدى جمالها، صباع واحد منها بيغلب ضوء الشمس والقمر، وبتكون بيضة زي اللؤلؤ، ومن كتر نقاء جسمها بتشوف عظام ساقها من نقاء لحمها. وما بينظروش لأي شخص في الجنة إلا أزواجه. والراجل في الجنة بيملك قوة 100 شخص. بالنسبة للنساء فكل ما ذكره الله من نعيم في الجنة هو ليهم برضو، وبيعيشوا في الجنة مع أزواجهم، وبيكونوا أجمل من الحور العين بكتير جدا، وبيملكوا جمال صعب عقل بشري يتخيله. وكل النعم والمأكل والمشرب بيملكوه زيهم زي الرجال بالظبط. ولو الست ما اتجوزتش في الدنيا بيزوجها الله في الآخرة، لو اتطلقت قبل ما تتجوز برضو بيزوجها الله في الجنة، لو ماتت وهي مع زوج لها بيكون زوجها في الجنة، لو تزوجت أكتر من زوج بيكون الأخير زوجها في الجنة برضو. أهل الجنة بيلبسوا حرير وبيتزينوا بالذهب واللؤلؤ، فالنساء بيكون متاح لهم الزينة اللي عمرهم ما حلموا بيها. الخدم بتوع أهل الجنة بقى بيكونوا من الولدان اللي ربنا أنشأهم لخدمتهم، وبيكونوا في غاية الكمال والجمال، ويقال أنهم الأطفال الصغيرة اللي بتموت من أبناء المؤمنين أو المشركين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. سورة الواقعة الآية 18. ومن الأشياء العظيمة في الجنة اللي بينولها سكان الجنة هي رضوان الله، بيحصلوا عليه وما بيغضبش عليهم بعده أبدا، وبيفضل راضي عنهم دايما. وبعد كل ده بقى أعظم شيء بيحصل عليه أهل الجنة هو النظر في وجه الله الكريم سبحانه وتعالى. فرؤية ربنا هي أكبر شيء هيحصل عليه أهل الجنة في نعيم الآخرة، وأكبر العطايا اللي هينولوها. ولكن خلينا أقولك إن رؤية ربنا بتكون متفاوتة بين أهل الجنة، ففي اللي هيشوفه كل يوم، وفي اللي هيشوفه مرة كل أسبوع، وفي اللي هيشوفه في الأعياد بس، وده حسب الدرجة اللي هتنولها في الجنة. فربنا يرزقنا جميعا الفردوس الأعلى من غير حساب ولا سابقة عذاب. اللهم ارزقنا لذة النظر لوجهك الكريم، اللهم أمين يا رب العالمين. وفي النهاية ده مجهود اتبذل علشانك علشان يوصلك معلومة وتعرفها، فياريت انت كمان ما تبخلش على المعلومة دي انها توصل لغيرك علشان تكون جزء منها. شير ولايك وكومنت، دي حاجات ممكن تساعد في انتشار المعلومة. ولو لسه جديد اعمل اشتراك وادخل خد لفة في القناة كده، وان شاء الله هتتبسط.